التونسي كائن حي يعيش ويتعايش. إيه يا حسرة، هذا كان قبل وقت كان يلزم يدفع 26، وإذا ما دفعش يهبط عليه ال fisc ويخلص ثاني ومثلث. وقت كان من غير ما يشعر يلقى روحه يصفق للحزب الحاكم، ما كانش يولي معارض ويدوروه أمن دولة. التونسي كيف يعمل مشروع يلقى زوز ولا ثلاثة طرابلسية شركة معاه. أما تو بعد ما خرج وقال dégage dégage، وقال خبز وما وبن علي لا، بدلت الحكاية. على خاطر التونسي يرضى بالشقاء وما يرضاش بالظلم. التونسي صحيح عانى منه، لكن خرجهم وهما خرجوا من الشباك ويحبوا يرجعوا من الانتخابات. ورد بالك تسلم، صوتك أمانة.